تصور ان الاوفر ثينكينج المستمر ممكن يكون هو سبب السمنة عندك. عايز تعرف ازاي؟ يلا بينا نعرف سوا. انا دكتورة ساندي العسال وهنا ABC تغذية. الاوفر ثينكينج يعني ستريس، والستريس يعني كورتيزول كتير، فالجسم بيدخلك في مود اسمه fight or flight لانه عايز يساعدك في حل مشكلتك. فالكورتيزول يروح يزود سكر الدم عشان يروح للمخ يساعدك تفكر احسن في حل مشكلتك، لكن قصاد كده بيوقف معدل الاصلاح في الجسم وبيوقف وظائف الجسم ومنها الجهاز المناعي، وكمان بيساعد في تراكم الدهون في منطقة البطن. وعارف ان هو السبب اللي عامل لك الكريفنج للحلويات والشيبس والمقليات ده كمان من تأثير الكورتيزول. ده غير ان الكورتيزول بيقلل افراز هرمون التستوستيرون فيسبب انخفاض كتلة العضلات وبالتالي حرق الجسم كله. طب ايه الحل؟ الحل اننا نوقف الستريس وما نخليهوش اسلوب حياة. الستريس اكيد طبيعي في حياتنا وشغلنا، لكن خليه يقف على الموضوع اللي عامل لك ستريس وبس وما يفضلش معاك طول اليوم. تاني حاجة ممارسة الرياضة هتحسن مودك وهتزود الكتلة العضلية اللي بتقل بسبب الكورتيزول. هنحافظ على معدل الحرق. وتالت حاجة ما نستجبش لإحساسنا باحتياجنا للسكريات أو المقليات وناكل أكل صحي متوازن، فبكده نقدر نسيطر على زيادة الوزن. لو شايف إن الفيديو ده مفيد بليز فولو وشير مع أصحابك. مع ABC تغذية، تعلم تغذية تكسب.